تابعت وبكل الحزن والأسى ما وقع صباح اليوم، الحادث الأليم الذي وقع لمجموعة من أبنائنا عند مزلقان المنظرة تابعة لمنفلوط أسيوط. أتقدم بخالص العزاء والمؤاساة لأسر الضحايا والمصابين، وأتمنى للمصابين الشفاء وللضحايا الرحمة والمغفرة. هناك مزايدون بنتمنى على الله أن يتمتعوا بقلوب رحيمة وألا يستغلوا هذا الحادث البشع في مزايدة سياسية. يعني صعب جدا أن احنا نصل لهذه المرحلة. السياسة لعبة أحيانا بتكون لعبة مش شريفة، أحيانا بيكون فيها ألاعيب ومؤامرات ودسائس، ولكن مش على أرواح 51 طفل. إيه اللي يمنع في حادث مؤلم زي ده أن نترفع عن المعارك السياسية؟ ما تستاهلش 51 طفل، ما يستاهلوش ان احنا نترفع عن كل ده. اعتقد ده شيء مؤلم جدا جدا جدا. وبينما بدأ مطلع الأسبوع وضع أساسات أطول برج بالشرق الأوسط في العاصمة الإدارية الجديدة بتكلفة 3 مليار دولار، كانت أرواح 28 مصري ترتقي إلى السماء في حريق قطار محطة مصر في رمسيس. حدث استثنائي لا يحدث إلا نادرا في العالم، وللأسف فكل نادر شاذ ابتلينا به في الفترة الأخيرة في أرض طيبة. الشماعة السبب، مين اللي هيشيل الليلة؟ المفروض اللي يشيل الليلة هو اللي هيصلح منظومة سكك حدد إفريقيا. المسؤولية زي ما قلنا لحضراتكم بالتأكيد تتحملها الحكومة الحالية بكل تأكيد. مرسي له من الحظ نصيب، ده شيء أكيد، لكن بدون مبالغات وبدون مزايدات وبدون ما جرح ودم سايل في كل مكان نيجي نزوده عشان نخلص بقى من مرسي. حكاية عمرها ما تكون كده. في مصر وقبل مصر في ربنا، في مصر وقبل مصر في ربنا.